لا يكلف إشعال النار في الصحراء أكثر من شرارة لتخرج رمال الصحراء أسوأ ما تخفيه في جوفها. حلقة أخرى من المناكفات الخليجية تأخذ أبعادا جديدة، وذلك على خلفية المودة التي أظهرها ترامب للنظام السعودي، وهو يصافحه بيد ويجني باليد الأخرى مئات المليارات من الدولارات. ذلك المشهد جعل مشيخة قطر في درجة أقل أهمية على لائحة الدلال الأمريكي، فشنت حملة على الرياض لترد هذه بدورها، وليبدأ الردح المتبادل الذي كشف الأدوار العميلة للطرفين. مشيخة الدوحة أولت اهتماما لما نشره موقع انترسبت الأمريكي من البريد الإلكتروني المخترق للسفير الإماراتي بواشنطن، لتقول إن بعض الرسائل تكشف تنسيقا بين الإمارات ومؤسسات موالية لكيان الاحتلال الإسرائيلي، مشيرة إلى أن السفير الإماراتي قال مازحا: ألا يجب تغيير مكان القاعدة الأمريكية في قطر؟ تساؤل السفير الإماراتي أثار حفيظة مشيخة قطر التي تحرص على الإبقاء على التواجد الأمريكي على أراضيها بهدف حمايتها، ولتضرب دائما بالعصا الأمريكية الغليظة. صورة غير مسبوقة قدمتها تسريبات البريد المخترق للسفير الإماراتي عن التوجهات. قناة الجزيرة القطرية ذهبت أبعد من ذلك، وقالت إن الرسائل تكشف عن تنظيم مؤتمر ضد قطر وتركيا والإخوان والجزيرة. سلسلة الاتهامات المتبادلة تتواصل وتدخل العمالة لإسرائيل على خط التصعيد، حيث وجهت الرياض بدورها اتهاما للدوحة بأنها تدعم كيان الاحتلال، بينما كان بعضها الآخر قائما على التنسيق مع مؤسسات موالية لإسرائيل. جانب خفي ولافت في السياسات الإماراتية يطرح أسئلة عدة. ويعرف القاصي والداني أن كلا النظامين السعودي والقطري غارقان حتى النخاع بالعمالة والتبعية للاحتلال الإسرائيلي منذ سنوات طويلة. أسلحة قطر والسعودية لم تطلق رصاصة باتجاه فلسطين المحتلة، بينما تصب وابل حقدها على السوريين واليمنيين والليبيين وغيرهم من العرب. ورغم ذلك يتهم كل نظام منهما الآخر بالعلاقة مع إسرائيل، وكأنهم يكشفون سرا خطيرا لا يعرفه أحد. خلافات الأجراء والتابعين وعمال السخرة لدى واشنطن يظهر حقيقة هذه الأنظمة الداعمة للإرهاب، والتي تتشارك في العمالة لإسرائيل وتختلف على حصتها من الدلال والرضا الأمريكي.